بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا سيد الخلق يا نور الهدى يا رحمة أهداها الله للعالمين. إليك تهفو القلوب محبة وبذكرك تطمئن النفوس وعلى سنتك يحيا المؤمنون. أنت المصطفى وأنت المجتبى، أرسلك الله بالهدى ودين الحق فأشرقت الدنيا بنور رسالتك. انكشفت ظلمات الجهل وارتفع لواه الإيوان. يا رسول الله نحبك حبا صادقا ونرجو شفاعتك يوم القيامة، ونسأل الله أن يجمعنا بك في الفردوس الأعلى. صلى الله عليك يا رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء المرسلين. يا رسول الله يا من أضاء الله بك مشارق الأرض ومغاربها. يا خير من وطئ الثرى، يا أكرم من أظلت السماء. إليك تتوجه القلوب بالمحبة الصادقة وتلهج الألسنة بالصلاة والسلام عليك. أنا أروى لمح أطراف النهار، أنت السراج المنير الذي أضاء الله به دروب الهدى، وأنت الرحمة المهداة التي وسعت العالم.